السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. اضغط اشتراك ولايك ونكمل الحلقة. الو السلام عليكم. المهم احبائي يا جماعة، راني découvrit انا وسوسوني واحد الفيديوهات، توسوست انا قلت بالك ما كاش منهم، eh ben مالا راني découvrit صح كاين منها. partagez ال maximum يا جماعة على خاطر شوفوا واش راني لقيت. شوفوا بسم الله، هذه ها راني راح نفتح فيها، هاي تيرمو جديدة شاريها، شاري زوج جدد هكذا. خلونا من القدم اللي كنا نشربوا فيهم على خاطر هادو من صغرنا رانا ما découvr ينا والو. شوفوا بالتالي واش نصيبوا، صح كاين منها واش كانوا يورونا، على خاطر الاغلبية الناس يشروا les thermos ما على بالهمش واش كاين واش ما كاش. l'essentiel كيما راكم تشوفوا هنايا هاي تبان لاباس عليها هكذا. دوك ندور لكم، شوفوا شوفوا بسم الله، شوف خاطر على بالهم باللي الناس ما ت contrôler ش هذه. شوف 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 بسم الله، واحدة زوج هاي ثلاثة. شوف في اي ترمو يا جماعة يا تصيبوا زوج يا تصيبوا ثلاثة هكذا. l'essentiel هادو الحبات الاقراص هادو علاش بالذات، علاش هادو الاقراص بالذات؟ شوفوا يا جماعة هادو الاقراص هادو هكا تصيبها شوف زجاج، mais كي يكون الحال سخون لداخل، كي يكون يعني الحليب ولا القهوة كي تكون سخون تطلق، يعني كل ما تسخن الحالة كل ما تطلق يعني المادة من هذا الحب هادو. شوف شوف هادو لو كان نطردقوا قدامكم نكسروها نصيبوا هادو ال cachet ات يتفتوا. علاش بالذات ما كانش زجاج simple هكا وداروا هادو الحبات هادو؟ شوفوا يا جماعة، شوف شوفوا الامراض السرطانية منين تتكون. شوف شوف انا نشربوه في ال cancer، وهادو بعيد الشر عافانا وعافاكم يا جماعة راهم يديروا امراض السرطان للكلى. هذه امراض السرطانية تاع الكلى يا جماعة. شوفوا شوف partagez ال maximum الله يستركم. شوفوا الله يعافينا ويعافيكم ان شاء الله. شوف شوفوا هادو حبات تاع cachet، انا معليش بالخساره نكسرها وندير والله غير كسرتها. وش بيك يما؟ وش بيك؟ لا لا اتقي الله في نفسك، امراض صح. لا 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 لا, لا. يا ودين على ابليس. دقيقة شوفوا يا جماعة، معليش نكسرو. شوفوا يا جماعة، شوفوا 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 دوك نوريكم هادو الحبات هادويا كيفاش حتى يخرجوا. علاش هادو الحبات بالذات يتفتوا؟ علاش علاش يا جماعة علاش؟ صح خويا سليم، شوف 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 خويا سليم، شوف شوف بسم الله. شوفوا يا جماعة، شوفوا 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 شوف شوف شوفوا يا جماعة، شوف شوف هاي الحبات، شوف شو الحبات كيفاش يبانوا منا. شوف شوفوا شوف شوفوا يا جماعة، شوف شوف الطبقة الثانية رايحة ليها. علاش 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 يا جماعة هذه الأمراض السرطانية هذه؟ علاش علاش تهضريش يما؟ شوف ها حبات تاع cachet normal يا جماعة. علاش علاش هادو؟ ما توشيش ما توشيش ما توشيش ما توشيش ما توشيش، راهم دايرين لنا ال cancer هنا. والله غير مش عارف كيفاه découvr او جماعة الله يحفظهم. ها شوف شو الاقراص هذه، ها الاقراص هاي حبه دوك نجبدها. شوفوا يا جماعة، نحي يدك نحي يدك، هاي وين الحبة هذه؟ ها شوفوا كل واحد فيكم نحي يدك، كل واحد فيكم يا جماعة يخرج تيرموس تاعو درك يروح يحب يدير live. الا ما امنيش نحي يدك نحي يدك، هاي يعطيك الصحة. هاي هكذا شوف هاي تطلق في المادة. شوفوا يا جماعة، شوف شوفوا تطلق في المادة، تطلق في المادة هاي الغبرة هاي. علاش كي يسخن يعني الحليب تطلق دائما الغبرة هذه، معناتها رانا نشربوه في ال cancer يا جماعة. علاش؟ ها شدي ال live، شدي ال live هذا، شدي ال live، شدي. شوف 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 يا جماعة، شوف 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 كي شغل واسمو كي شغل عجين مش عارف هكذايا. شوف شوف. شوف علاش يتفتت يوميا، دايرينها بالعاني باش تطول تطلق الامراض السرطانيه. عافانا وعافاكم يا جماعه. ماذا بيكم partagez ال maximum، كل واحد يروح للترموس تاعو يا خوتي. معليش نديروا اي solution باش نشرو les thermos واحد اخرين، باي طريقه نقلبوا، معليش نقلبوهم ونشوفوا الا كان ما فيهمش هادو الحبيبات هادي معليش. ها هاي تطلقها. اي وحده، اي وحده تحت. ايه، هاي وين؟ ها يا جماعه، معليش partage. نحي يدك، نحي يدك، روحي تغسلي بالجافيل، اقسم بالله اني نهضر معاك يما. روحي روحي. شوف شوف يا جماعه، شوف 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 خويا نبيل، شوف نبيل صلوبي، شوف شوف خويا نبيل، شوف يتفتت، شوف هذه، شوف les thermos كاع. المهم évitez ال maximum، لعل وعسى ممكن نكثروا ال partage كيما هكذا، ممكن يتبعوا الاخصائيين هادو، يدوا هادو الحبيبات للمجموعة الطبية المختصة في الامراض هذه. الله يعافينا ويعافيكم ان شاء الله. بالك ممكن يصيبوا في هذا، الا ما كانش داروا تحقيق معاه وما كانش يعني رانا غالطين ممكن، بصح حبيبات هذه تبقى شغل علامة استفهام. يعني علاش بالضبط؟ لماذا نقولوا احنا علاش هادو الحبيبات راهم دايرينهم في les thermos كامل؟ يعني قادر يدير زجاج complet، علاش؟ ها علاش هذا الدور تاعو؟ وشنو واش راح يدير هذا الدور تاعو؟ يعطونا، يعني احنا نعطوا لهم هذا السؤال، يعطونا الجواب برك، جواب واحد يقنعونا به، ونديروا les analyses في هذا الحبيبات هذه ونسيو نشوفوا كيفاش ردة الفعل تاعهم. ها معليش، احتمال الثاني، معليش نزيدو نشوفوا، ها نزيدو نشوفوا، ممكن رانا غالطين صح، معليش. يا مصطفى، يا مصطفى، واش من التحاليل يا مصطفى؟ انا نكون التالي، ممكن هذا كي نكثروا ال partage نشوفوا. والله ما كسر. كي نكثروا ال partage بزاف نشوفوا. اعطي ترمو قديمه، ترمو قديمة نشوفوها برك، نشوف، خاطر هذه كاين منه الله يعافينا ان شاء الله. هذه ما تغيظكش الترمو، معليش نشوفوا، نجيب لك ترمو باي طريقه، معليش. شوف. هذيك ما فيهمش دوك. شدي شو هكذا، شوفوا معليش، ها هاي ترمو هذه قديمة عندنا شحال وحنا نشربوا فيها. شوفوا يا جماعه، شوف شوفوا شوف شوف نفس الشيء، شوفوا شوفوا شوفوا، احسبوش احسبوا، ها هي واحده، هاي اثنين، هاي الثالثه، هاي الثالثة راهي خلاصت. شوف الله يعافينا يا رب، هاي خلاصت. شوفوا الثالثة هذيك كيفاش هي خلاصت. ما كان حتى تحاليل مصطفى، تحاليل دوك حنا كي نكثروا ال partage ويلحق هذا ال message، يلحق للسلطات المعنيه، هما اللي يديروا هذا التحقيق هذا بالذات. معليش يعطونا la réponse يا سيدي. شوف مو هذا المرض هذايا، علاش هذا المرض هذا؟ سبحان الله، ماشي هو اللي شد السخانه. انا ما شكيتش هادو الحبيبات يشدوا ال maximum، انا je suis contre على هذا الامر هذا، على خاطر شفت وما امنتش، رحت نتحقق قلت بالك ما كاش منها، eh ben راني شفت خلاص c'est bon. هكذا partagez ال maximum يا جماعه، حاله كيما نقولوا حاله طارئه، حاله خاصة هكذا، مش عارف انا هكذا يا جماعه. المهم السلام عليكم، partagez ال maximum، partagez يرحم باباكم. السلام عليكم وربي يعافينا ويعافيكم ان شاء الله. السلام عليكم.